السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير. كما عودتكم كل مرة مدام سويف تجيب لكم غير جديد. هذه الكيكه بالتفاح يعني ومذاق فيها اللوز والشوكولات، يعني مذاق رائع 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 بمقادير يعني بسيطة جدا. يعني الكيكه عادية يعني وتزيدوا لها التفاح والشيكولا والرقائق اللوز. الا ما عندكش ديري كاوكاو، ديري كيما بغيتي. هنا كانوا عندي زوج حبات تفاح يعني مودرين، قلت انا ندير بهم كيكة كما راكم تشوفوا. نقيتهم كاع ودرت عليهم الليم وخليتهم، ومن بعد هنا ربيتهم. كي تربوهم كي تبغوا تستعملوهم عصروهم مليح من هذاك الليم اللي بقى زايد. كانت مشيت ليدل صبت هذا ال moule يدير 2 euros، donc je l'ai acheté، قلت pourquoi pas. عندي بصح على بالكم حنا كي نخرجوا يعجبونا الاخر. عندي ثلاث حبات بيض، واحدة pot تاع ياغور طبيعي، عندي واحدة مشي كاملة تاع السكر، غير شوية نقصت السكر، وواحدة زيت. toujours نعبر بهذاك le pot تاع الياغورت. عندي الشوكولات، عندي رقائق اللوز، عندي هنايا تفاح اللي رابيتو، مغرف تاع خل، وزوج ونص تاع فرينه. يعني toujours نعبر بهذاك le pot تاع الياغورت اللي يدير 125 غرام. يعني voilà، نبدا دائما la vanille ما تنساوهاش. نبداو toujours بالبيض نضربوه، ومن بعد عاد باه نبداو نزيدو عليه السكر تدريجيا باه يتضاعف لكم facilement. كيما راكم تشوفوا راني غير بالسياسة نزيد، قلت لكم الزيت والسكر. السكر ديت النص تاع العلبة تاع ال pot تاع اللي عبرت به، والزيت درت يعني ناقص شوية برك، واحد زوج صباع ولا. وهنا درت زوج تاع وحده خميره وزوج تاع فرينه ونص نص. نقعد نشوف جاتني زوج ونص، هذيك هي يعني دات لي زوج ونص، يعني عطيتكم المقادير مضبوطة. الشيكولا ديت نص طابله يعني، ودوك تشوفوني كي نقطعها. هنا كما راكم تشوفون ça y est العجينة تاعي وجدتها وحطيتها. هنايا رجعت نكسر في الشيكولا باه نديرها من الفوق، يعني سهلة سهلة مهله. ديت الخليط تاعي درته في ال moule بعد ما دهنته بالزبده والفرينه bien sûr، درت عليه شوية تاع les filets des amandes. après بديت ندير في التفاح كي شغل نديرهم طبقات، زدت اللوز les filets وزدت الشوكولات من الفوق، ودخلها الفرن 180 درجه ونخليها طيب. شوفوا هنايا في صحن التقديم راني نقلح فيها قدامكم، يعني ما لصقت لي، ما جاتني طايحة، ما جاتني هابطة. شوفوا ما شاء الله. يعني ما تنساوش الخميره، كنت قلت لكم الخميره واحدة خميره. نقسمها قدامكم، جات تشهي تشهي تشهي، شهيتكم في الجنه. وكنت درت واحد الخليط يعني تاع بالليمون sucre glacé، انا نبغي نموت عليه كاضافه. تبغوا ديروا شوكولات ديروا شوكولات، ودريت عليها sucre glace من الفوق. يعني ما تنساش دري سكر glacé من الفوق الى عندك، يعني بعطيك المنظر شباب، يعني même يجوك الضياف تجي تشهي. شهيتكم في الجنه. ما تنساونيش abonnez، j'aime، partagez، commentaire، دعموني يدعمكم ان شاء الله ربي في الخير. نتلاقاو في فيديو اخر. سلام حبوباتي.